السلام عليكم. إذن في هذا الفيديو غادي نقدم لكم واحد النموذج ديال الفرد الاول كونترول نيميرو 1 سيمستر 1 3 اني كوليج، وبالضبط بالنسبه ل لي 3 اني سيكسيون انترناسيونال. من نبدا نشوف لي سوليوشن دي زيكزارسيس، نتعرف على اهم الاشياء اللي خصني نعرف لي دو بروميير كور. بالنسبه للكور الاول خصني نعرف كيفاش نفرق ما بين ان اوبجي ولا لو كور اي لي ماتيريو. اذا عندنا لوبجي هو اللي كيتكون من دان سول ماتيريو و بليزيور ماتيريو ديفيرون، يعني قد الجسم يتكون من ماده واحده ولا مجموعه من المواد، ويقد نفس الجسم نلقاوه كيتكون من مواد مختلفه. يعني مثلا الا خديت واحد الباب لا بورت نقد نلقاها كتكون من لو بوا ولا من لو فار، يعني نقد نلقاها كتكون من الخشب كامله من الخشب، ولا مره اخرى نلقاها كتكون كامله من الحديد. اذا هاد لو فار اي لو بوا كنسميوهم دي ماتيريو، يعني مواد. هاد لي ماتيريو نقدو نقسموهم لثلاثه ديال المجموعات، نقدو نقسموهم لمجموعه ديال لي ميتو. اذا هاد لي ميتو هما بالعربيه الفلزات. باش كيتميزوا هاد لي ميتو انهم دي كوندكتور الكتريك دي كوندكتور تيرميك، يعني موصله جيده للكهرباء وموصله للحراره. كنلقاو في هاد لي ميتو اللي كنستعملوا بزاف هو لو فير الالومنيوم و لو كويفر. الفير والالومنيوم كنلقاو عندهم اللون رمادي غري، والكويفر عنده واحد لا كولور روج بريك. روج بريك يعني غادا اللون ديال لي بريك ديال الياجور، يعني غادا لورانج. ويعني باش نفرق ما بين هاد الالومنيوم و لو فير، اللون ما كيمكننيش انني نفرق بيناتهم، ولكن نقد نفرق ما بيناتهم بخصائص اخرى. ان الالومنيوم موان دونس كو لو فير، يعني الالومنيوم اخف، هو عنده واحد الكثافه اللي هي اقل من الحديد، ولا كتله حجميه اقل من الحديد، ولا هو اخف من الحديد. وهذا الحديد اتيغي بار لي مو، يعني كيجبدوا واحد المغناطيس. هادو هما الخصائص اللي كنقد نفرق ما بين هاد لي ميتو. الا مشينا للبلاستيك شفنا البلاستيك راه فيه نورمالمون بليزيور تيب، ولكن الانواع اللي شفنا هما بي او و بي اس و بي في سي. هادو دي زابريفياسيون. بي او سي بولي ايثيلين، واحد النوع كنسميوه البولي ايثيلين، و بي اس البولي ستيرين، و البي في سي سي البولي كلورير دو فينيل. كل واحد عنده واحد رمز ديالو، واحد سامبول. بالنسبه للبي او سي 2، بالنسبه للبي اس كنرمزو له ب6، وبالنسبه للبي في سي سي 3، وكنلقاوهم في وسط واحد المثلث اللي فيه الاسهم، يعني كيعني بانها ريسيكلابل، يعني قابله لاعاده التدوير. باش نفرق ما بين هاد لي 3 تيب، عندي مثلا بالنسبه للبي او فلوت سور دو لو دوس، يعني الا درتو في واحد الماء اللي هو عذب غادي يطفو فوق الماء العذب. بالنسبه للبي اس فلوت، ولكن هاد المره سور لو سالي، لا كان الماء مالح. وبالنسبه للبي في اس اللي ما كيطفو لا فوق الماء العذب ولا فوق الماء المالح. شنو باش كيتميز؟ ان فاش كنحرقوه داك لا كولور د لا فلام كتكون فيرت، كتكون داك العافيه فاش كنحرقوه كتكون باللون الاخضر. وهما باش كيتميزوا هاد لي بلاستيك كاملين انهم ايزولون الكتريك اي تيرميك، يعني غير موصله للحراره وغير موصله للكهرباء. اما بالنسبه للدرس الثاني اللي هو لي زاتوم اي لي زيون، اذا شنو خاصني نكون عارفه في الدرس ديال لي زاتوم؟ بان l'atome est constitué par un noyau et des électrons qui tournent autour du noyau، يعني من النواة اللي هي نوايو وكيدوروا عليها دي بارتيكول صغار اللي كنسميوهم لي زيليكترون. باش كتميز هاد لو نوايو؟ ان عندها واحد لا شارج بوزيتيف، وهاد ولي نومبر دي شارج اللي كيكونوا في النوايو اذا كنسميوهم كنرمزوا لهم بزد، سي لو نومبر اتوميك. و لا شارج توتال دو نوايو كنرمزو لها ب Q1، Q اما كبيره ولا صغيره. ان يعني نوايو، لا شارج دو نوايو est égal plus ZE، اذا عندها هي لا شارج بوزيتيف
ولا شارج توتال هي بلس زد، يعني نومبر ديال لي شارج بوزيتيف فوا او. اذا شنو هي هاد او؟ او هي لا شارج اليمونتير، يعني داك الشحنه الابتدائيه، يعني اصغر شحنه كهربائيه معروفه. وشحال القيمه ديالها؟ هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. يعني هذه هي الوحده ديال الشحنه لا ديال لا شارج. بالنسبه لي زيليكترون، لي زيليكترون باش كيتميزوا انهم ايدونتيك، يعني هما بحال بالنسبه لي زاتوم كاملين. ولكن شنو اللي باش كتختلف يعني اتوم على اتوم؟ باش كيختلفوا ماشي بلا زيليكترون النوع ديالهم، ولكن ب لو نومبر دي زيليكترون. يعني كل ذره كل اتوم عندها واحد النوع معين ديال لي زيليكترون. اما لي زيليكترون راهم كاملين بحال وعندهم اون شارج نيجاتيف. اذا النوايو عندها شارج بوزيتيف ولي زيليكترون عندهم شارج نيجاتيف. ولا شارج توتال دي زيليكترون هي موان زد او. اذا هنايا كيو او هي كرمزوا بلا شارج، لا شارج ديال لي زيليكترون هي موان زد او. وقلنا هاد او هي لا شارج اليمونتير اللي عندها القيمه ديالها. اما بالنسبه لاتوم لا شارج، الا بغينا لا شارج ديال لاتوم كامله هي لا شارج دي زيليكترون، يعني موان زد او و بليس لا شارج دو نوايو بليس زد او. اذا حسبناها كتعطينا زيرو. اذا كنقولوا بان لاتوم نوتر. اذا نوتر يعني ما هزه لا شارج بوزيتيف لا شارج نيجاتيف، هي لا شارج ديالها زيرو. كندوزو ليون. اذا الليون عندي دو تيب، عندي انيون اي كاتيون. اذا بالنسبه لانيون هو اللي عنده لا شارج. اذا بالنسبه لليون بصفه عامه هو الايون هي عباره على واحد لاتوم اللي كي بيردو و غاني دي زيليكترون، يعني اللي فقدات ولا اكتسبات دي زيليكترون. اذا الا فقدات دي زيليكترون شنو كتولي يعني فقدات شي حاجه اللي هي موان. اذا كتولي واحد ليون اللي هو بوزيتيف وكنسميوه كاتيون، يعني فيه لا شارج بوزيتيف. اما الا اكتسبات غتكتسب دي شارج نيجاتيف، وبالتالي غادي تولي عندها لي شارج نيجاتيف اكثر من لي شارج بوزيتيف وغادي تكون انيون. اذا انيون كتكون عندها لي شارج نيجاتيف. بالنسبه لهاد لانيون فيه دو تيب، اما مونو اتوميك ولا بولي اتوميك. فوقاش كنهضروا على انيون مونو اتوميك؟ فاش كيتكون من اتوم وحده، يعني لاتوم هي وحده هي اللي اكتسبت ولا فقدات. مثلا او دو موان هو لاتوم ديال الاكسجين اللي شنو طرا لها هنايا اللي اكتسبت جوج ديال الالكترونات، وبالتالي هذا راه انيون مونو اتوميك، يعني كيتكون غير من واحد اتوم وحده. اما انيون بولي اتوميك هو اللي كيتكون من بليزيور اتوم، يعني كنلقاو من جوج الفوق واللي كاملين اما كيفقدوا. اذا هنايا في هذه الحاله ديال انيون راهم اكتسبوا دي زيليكترون، يعني هنايا كنلقاو ماشي اتوم ولكن كنلقاو موليكول هي اللي اكتسبت ولا فقدات بصفه عامه. بالنسبه للكاتيون، كاين مونو اتوميك وبولي اتوميك. اذا مونو اتوميك كنلقاوه كاتيون راه فقد. اذا مونو اتوميك راه ذره وحده هي اللي فقدات، وبولي اتوميك راه موليكول كامله هي اللي فقدات. لان هادو هما الاشياء اللي خصكم تكونوا عارفينها في هاد الدروس بجوج قبل ما ندوزو لي زيكزارسيس. Exercice 1. Classez les mots suivants dans le tableau: bois, fer, robinet, voiture, fenêtre, cuivre, télévision, zinc, chaise, EPS. إذا هاد الكلمات هادو غادي نفرقوهم إما دي زوبجي ولا دي ماتيريو. إذا إلا خدينا لو بوا، إذا لو بوا راه الخشب، يعني هو ماتيريو. إذا هنايا غادي نلقى بوا. فار، إذا فار هو الحديد، إذا هو عبارة على ماتيريو. روبيني، إذا روبيني صنبور راه يقد يتكون من بليزيوغ ماتيريو، إذا هو أوبجي. هنايا روبيني.
voiture. une voiture راها كتكون من plusieurs matériaux. voiture إذن objet. cuivre. cuivre هو النحاس، راه هو ماتيريو، إذن هو كيدخل في تركيب الأشياء. تلفزيون. إذن لا تلفزيون راه كنلقاوها كتكون من plusieurs matériaux. زنك. إذن الزنك راه هو ما بين لي ميتو، إذن دي ماتيريو. ولا خدينا شيز، الكرسي يتكون من نقدو نلقاو شيز اون بوا ولا كتكون من البلاستيك، اذا هو راه اوبجي constitué de plusieurs matériaux. كنديرهم انا بلوريال ما عرفتش علاش. بي اس. اذا بي اس هو نوع من انواع البلاستيك، هو البوليستيرين، اذا هو ماتيريو. PS. De répondre par vrai ou faux, la charge d'un électron dépend de l'atome auquel il appartient. يعني واش داك الشحنه ديال الالكترونات كتعلق بكل ذره فين كاين هذا الالكترون. اذا فو. علاش؟ لان لا شارج ne dépend pas de l'atome، ولكن لا شارج راه الالكترون ديما عنده اون شارج اللي هي نيجاتيف، اذا هنايا فو. ان كاتيون بورت اون شارج بوزيتيف، اذا بالفعل كاتيون راه عنده واحد لا شارج بوزيتيف، والانيون عنده واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف، اذا فري. لو كويفر ا اون كولور روج بريك، راه شفناه في الكور، راه الكويفر عنده لا كولور روج بريك. لو بي او اللي هو البولييثيلين فلوت سور لو دوس اي لو سالي، شفنا حنا في الكور بان لو بي او فلوت سور لو دوس، ولكن لو سالي نو، اذا كلشي راه فو. كومبليتي لو طابلو. اذا غادي نفرقوا هادشي الاتوم انيون اي كاتيون، و انيون واش مونو اتوميك ولا بولي اتوميك، و ميم شوز بالنسبه للكاتيون. اذا لا خدينا زد ان، اذا زد ان ما عندها لا شارج بوزيتيف ولا شارج نيجاتيف، اذا هي اتوم. الا خدينا اش بلس، اذا اش بلس عنده بلس راه كاتيون، ولكن واش مونو اتوميك ولا بولي اتوميك غنشوفوا واش كيتكون من واحد لاتوم ولا بليزيور اتوم. اذا كنشوفوا راه فيه غير لاتوم ديدروجين، اذا هو مونو اتوميك، كاتيون مونو اتوميك. سي اي 2 بلس ميم شوز، فيه اتوم وحده، اذا كاتيون. ان اش بلس و 4 هنايا، ان اش 4 بلس، اذا هنايا بليزيور اتوم وعندهم واحد لا شارج بوزيتيف كاتيون، اذا بولي اتوميك، كاتيون بولي اتوميك. سي ال ما عندها لا شارج بوزيتيف لا شارج نيجاتيف، سي ال راها اتوم. راه واخا تشوفوا هاد سي ال راها اتوم وحده اللي هي الكلور، لان الحرف الثاني هاد الحرف الثاني راه مكتوب مينيسكول، اذا هادي كامله راه لاتوم دو كلور. اف اتوم ما عندهاش لا شارج بوزيتيف ولا نيجاتيف، وهي لاتوم دو فلور، اذا اف. وكاين ام جي المغنيسيوم، اذا هو ما عندوش لا شارج يعني نوتر، راه اتوم. عندي ان ا بلس، ان ا بلس صوديوم عندها واحد لا شارج بوزيتيف، اذا مونو اتوميك. اس او 4 دو موا، كاين دوز اتوم اللي هي السوفر والاكسجين، يعني هنايا وهي عندها واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف، يعني انيون بولي اتوميك. او اش موان، دوز اتوم الهيدروجين والاكسجين، اذا او اش وعندهم لا شارج نيجاتيف راهم انيون. وعندي هنايا او دو موان الاكسجين، اذا هنايا ليون اكسجين، انيون اكسجين فيه غير الاكسجين.
وكاين HCOO- لأن plusieurs atomes وكاين la charge négative d'un anion polyatomique. ندوزو l'exercice 2. Le numéro atomique du fer est Z est égal 26. فاش كيعطيونا لي نيميرو اتوميك ديال واحد لاتوم راه عطاونا جميع المعلومات على هاد لاتوم، يعني غنقد نعرف نخرج جميع المعلومات. Donnez le nombre des charges positives et le nombre des électrons de cet atome. شنو هو لو نومبر دي شارج بوزيتيف؟ هنايا زد est égal 26 وحنايا قلنا بان زد هو لو نومبر دي شارج بوزيتيف. اذا لي شارج بوزيتيف سي 26، كاين 26 شارج بوزيتيف. ولو نومبر دي الكترون، اذا هنايا عندنا في لاتوم، هنا راه عندنا الفار راه اتوم، راه لو نومبر دي شارج بوزيتيف est égal au nombre des charges négatives. Ou les charges négatives, شكون اللي هازينهم؟ هما les électrons. إذا le nombre des charges négatives هما les nombres des électrons. Puisque le nombre des charges positives 26 sera le nombre des charges négatives 26 وبالتالي le nombre des électrons c'est 26. لأن علاش؟ لأن راه l'atome est neutre. راه le nombre des charges positives يساوي le nombre des charges négatives. إذا هنايا كيطلبوا منا le nombre، ما نديرو la plus la moins حتى حاجة. Calculer la charge de noyau de cet atome. La charge du noyau شنو كتساوي؟ كاين 26 charge positive. la charge du noyau c'est plus، لأن قلنا النوايو عندها la charge positive c'est plus 26 E. ولا بغينا نحسبوها راه غادي نعوضو هاد او بالقيمه ديالها وغادي نحسبوها. calculer la charge des électrons. عندنا puisque la charge ديال noyau c'est plus 26 ou de la charge des électrons كاين 26 électrons يعني moins 26 E. déduire la charge de l'atome. عندي la charge de l'atome كامله اللي كنرمز ليها par exemple QN هي c'est la charge des noyaux, c'est plus 26E, moins la charge des électrons, moins 26E, c'est 0. De cette partie l'atome du fer peut perdre 2 électrons pour devenir un ion. يعني هاد الذرة ديال الحديد شنو كيطرى لها؟ كتقد تفقد جوج ديال الالكترونات. Donner le type du lion formé. يعني type du lion واش كاتيون ولا انيون. عندي هنايا هاد لاتوم دو فير بير 2 الكترون، كتفقد جوج ديال الالكترونات، يعني كتفقد دي الكترون اللي عندهم دي شارج اللي هما نيجاتيف، يعني غيبقاو عندها دي شارج بوزيتيف اكثر، وبالتالي شنو غادي تولي كاتيون، يعني التيب ديالها كاتيون. دوني لا فورمول دو سيت ايون. بالنسبه للفورمول كنكتبوا سامبول ديال لاتوم وكنزيدو واش الا كان كاتيون كنديرو بلس، الا كان انيون موان كنديرو لو نومبر ديال لي زيليكترون اللي فقدها هاد لاتوم ولا اللي اكتسبتها. اذا هنايا فقدات جوج ديال لي زيليكترون كنديرو اف او 2 بلس، يعني كنديرو لو نومبر ديال داك لي زيليكترون ونديرو واش بلس واش موان. Calculer la charge des électrons de cet ion en fonction de la charge élémentaire E et le coulomb. هنايا لا شارج دي زيليكترون. كنرجعوا لاتوم ديالنا ديال لو فار. لو فار عنده لي زيليكترون كانوا 26 الكترون، يعني فاش فقد جوج شحال غيوليو عنده ديال لي زيليكترون؟ غادي يوليو عنده 24، وبالتالي لا شارج ديال هاد لي زيليكترون كنرمزوا لها بكيو او شنو هي موان 24 او. إذن هنايا حسبناها اون فونكسيون د لا شارج اليمونتير اون فونكسيون دو او، ولكن الا بغينا نعرفوها اون فونكسيون دو كولومب شنو كنديرو؟ كنعوضو هاد او بالقيمه ديالها. الا بغينا نعرفو هاد لا شارج اون فونكسيون دو كولومب كنديرو موان 24 فوا 1,6 فوا 10 على بويسونس 29 كولومب، ونحسبو هاد القيمه هادي. إلا درنا 24 فوا 1 غتعطينا تقريبا 38,4 فوا 10 على بويسونس موان 19 كولومب. هذه هي اون فونكسيون دو كولومب.
calculer la charge de noyau de cet ion en fonction de la charge élémentaire et le colomb. هنا غادي نحسبوا la charge de noyau. هنا عندي هاد l'atome de fer noyau ديالها شحال فيه كاين 26 charge positive وبالتالي فاش ولات ايون واش تقاسوا لي هاد لي شارج بوزيتيف لا هما قالوا لنا لاتوم دو فير بو باردر دوز الكترون يعني هي فقدات جوج ديال الالكترونات وبالتالي لا شارج ديال النوايو ما كتبدلش. اذا شحال هي لا شارج دو نوايو ديال ليون راه هي لا شارج دو نوايو ديال لاتوم اللي هي بلس 26 او. ولا بغيت نحسبها بالكولومب غادي نعوض هاد او بالقيمه ديالها. اذا لا شارج دو نوايو سي بلس 26 fois 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 كولومب ونحسبوا هاد القيمه هادي اللي كتعطينا 41.6 10 à la puissance moins 19 كولومب. إذن هذه هي la charge en fonction de ou en fonction ديال الكولومب. déduire alors la charge du lion. إذا إلا بغينا لا شارج ليون كامله هاد لا شارج كامله ديال ليون شنو هي لا شارج ديال نوايو ولا ديال الالكترون بلس لا شارج ديال الالكترون ولا نقلبوا هادو معليش. اذا هنايا لا شارج ديال نوايو شحال هنا راه ضروري ندير بلس لا شارج دو نوايو هي بلس هنايا الا بغينا نحسبوا بالكولومب هي بلس 41.6 fois 10 à la puissance moins 19 كولومب موان وكنديروا موان هذه اللي لقينا هنايا لان هنايا لا شارج راها موان 38.4 fois 10 à la puissance moins 19 كولومب ونحسبوا هذه شحال غتعطينا ولا نديرو بسهوله باش تجينا سهله بيسك ما قالولناش هنا اون فونكسيون ديال كولومب ولا اون فونكسيون دو او. اذا نحسبوها هنايا ب او باش تجينا سهله. شارج نوايو سي بلس 26 او و شارج دي الكترون سي موان 26 24 اذا هنايا راه ليون موان 24 او شحال غادي تعطينا بلس 2 او. هي هادشي اللي غيعطينا بالكولومب غيعطينا راه 2 fois 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 يعني هنايا en fonction ديال لا شارج élémentaire c'est plus 2 e. باش نعرف هادشي واش عندي صحيح غادي نقارنو مع هاد لا فورمول دو ليون. عندي لا فورمول دو ليون سي 2 بلس وهنايا لقيت بلس 2 e. إذن هذا الرقم 2 راه هو اللي خصني نلقاه هنا. كون كانت هنايا بلس 3 او راه غادي نلقاو هنايا 3 بلس. كون لقينا موان 2 او غادي نلقاو هنايا 2 موان. إذن كاين العلاقه ما بين لا فورمول وما بين هاد لا شارج ديال ليون. ديما نقارن ما بين هاد لا شارج وما بين هاد لا فورمول اللي كتبت باش نعرف واش هادشي اللي درت صحيح ولا لا. ندوزو لl'exercice 3. Un fil électrique est constitué de deux matériaux A et B و B ديال الكويفر. قالوا لنا هاد B راه هو الكويفر هذا راه واحد السلك ديال التوصيل. مناش كيتكون بطبيعه الحال كيكون دو ماتيريو كيكون هنايا الكويفر لان كيكون بون كوندكتور وكيكون هنايا داير به البلاستيك بطبيعه الحال. La figure ci-contre présente une coupe agrandie de ce fil. يعني هنايا هاد الصورة كتعطينا واحد الصورة مكبرة ديال هاد لو فيل ديالنا. Quelle est la couleur du matériau B؟ عندنا الماتيريو B شنو هو الكويفر. إذا شنو هو الكولور ديالو؟ إذا لا كولور ديال الكويفر كتكون قلنا روج بريك يعني داك الأحمر اللي غادي اللون ديال الياجور. De à quelle famille appartient le matériau B؟ dans la famille اللي كينتمي لها الماتيريو B واش البلاستيك واش الفار واش الميتو. اذا هاد الكويفر appartient la famille métaux اللي كنسميوهم بالعربيه الفلزات. quelle est la propriété électrique de matériau B؟ شنو باش كيتميز
هاد الماده بي باش كتميز، ولكن لا بروبريتي الكتريك، يعني بروبريتي الكتريك بانه كوندكتور الكتريك. اذا هو واحد الموصل واللي هو موصل جيد ديال الكهرباء. اون بغي لو ماتيريو ا، دابا دزنا من الماتيريو بي اللي هضرنا عليه هنايا، غندوزو الماتيريو ا. اون بغي لو ماتيريو ا، لا فلام اي دو كولور فيرت، يعني كنحرقوا هذا الماتيريو ا هذا، وداك لا فلام كيكون عندها واحد اللون اللي هو اخضر. كاين لي لو نون دو سو ماتيريو. اذا شفنا حنايا بان داك النوع ديال البلاستيك اللي فاش كنحرقوه كيعطينا داك اللون الاخضر، هو شكون؟ هو البوليكلوريور دو فينيل. اذا قالوا لنا هنايا كيلي لو نون، ما قالوا لناش غير سامبول ولا هذا. اذا لو نون سي لو بولي كلوريور دو فينيل، ولي سامبول ديالو كنرمزوا ليه ب بي في سي. دوني سو سامبول، يعني في هذا السهم شنو كيكون الرقم؟ كيكون الرقم اما كيعطيونا بي في سي، ولا كيديروا لنا هذا السهم اللي في وسطو رقم 3.